السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لطفا يا أخي أريد أن أعرف شيئا عن حياة الإمام الحسين رضي الله عنه. الإمام الحسين بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وريحانته وأحد سادات أهل الجنة. متى ولد الإمام الحسين رضي الله عنه؟ ولد الحسين رضي الله عنه في شهر شعبان في العام الرابع من الهجرة في المدينة، وقيل في السنة الثالثة، وكان ميلاده فرحا لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أهل بيته. ما نسبه الشريف؟ والحسين بن علي بن أبي طالب وأمه فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فهو من أهل بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ما فضائله عند رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم؟ كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحب الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما حبا شديدا، وقال صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من حسين. كيف كانت حياته؟ كان رضي الله تعالى عنه عالما عابدا كريما شجاعا محبا للخير ثابتا على الحق. متى كانت شهادته؟ استشهد الحسين رضي الله تعالى عنه يوم عاشوراء في العاشر من شهر محرم سنة 61 للهجرة في أرض كربلاء، وكان عمره نحو 57 سنة. أين مزار الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه؟ مزار الإمام الحسين رضي الله تعالى عنه في كربلاء بالعراق. ماذا نتعلم من سيرته؟ نتعلم الصبر والشجاعة والثبات على الحق، ونحب أهل بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ونحترمهم. جزاك الله خيرا يا أخي. وإياك نسأل الله أن يرزقنا حب الصحابة وآل بيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم.